السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، اموركم هانيه؟ اليوم جبتكم محل جديد. اليوم كاينه واحد الجولة الحاج فاتح، قيصرية الحاج فاتح. البنات بزاف البنات جيت عندهم سلعه زوينه، وقلنا علاش لا نشجعوهم. وكاين اختي مريم، ها هي، سمحوا لي كنقطع. اختي مريم مرحبا بك عندنا في القناة ديالنا، والله يحفظك، الله لا يخطيك، بارك الله فيك اختي. بالنسبة الله يحفظك، بالنسبة للمحل، العنوان اختي هو الاول. حنا كاينين في قيصرية الحاج فاتح. الطابق الاول. قيصرية en face مع مخبزة بلادي. مرحبا بك. المهم غتدخلوا مع القيصريه، يطلعوا ال premier étage، تدوروا على اليسار. على اليسار. واللي سولتو على اختي مريم غادي يوريكم المحل ديالها. اول حاجة غنبداو بها البنات هما هاد الكسيوات هادو. وريني اختي الكسيوه، عندها موديلات زوينين. كاينين هاد الكسيوات هكا. بالنسبة لهادو راه كيجيو oversize. size. كيلبسوا حتى 46 48، والثوب ديالهم كيجي بحال l'autoroute رقيقه. صوفه وسخان وكيجيو oversize. كيجيو oversize. الاثمنه اختي، اليوم غادي لكم اثمنه مناسبة غير باش تشجعكم وتجيو عند المحل. وبالنسبة للتوصيل كديري اختي؟ كاين توصيل. توصيل في كازا وخارج كازا. يلا البنات ما عليكم الا تواصلوا معاها وتقداو الغرض. 100 درهم. مرحبا، دوزي لهم اختي اللون الاخر اللي عندك فيها. كاين هاد ال gris. بالنسبة لهذه فيها جوج الالوان البنات، فيها ال gris مفتوح وفيها gris مغلوق، والقياس راه دائما standard كيلبس حتى 46 48. كاين هاد ال cape هذا. شوفوا لي هذا ال cape هذا كاشمير. هذا. حطي عليك هذوك السقي باش ما تبقايش مبزطه. هذا كيبقى ب 130 درهم. هذا cape 130 درهم البنات. هذا ال cape هذا كان تيدير 250، انا عارفه، وعندها غتاخذ تخلي لكم 130 درهم. 30 درهم. taille standard كيلبس من 36 حتى 44. نشوفوا اختي الجلابه حتى هي اللي كانت دايرة tendance. هذه كتبقى ب 100 درهم. 100 درهم. شوفوا البنات راه اليوم الثمنات هبز دقدق، ما كاينش الصراحه. المهم دي 100 درهم ياكي؟ 100 درهم. وغادي ندوزو اختي لداك ال gilet manteau. هذا الجيلي كيبقى حتى هو ب 100 درهم. هذا ال gilet manteau 100 درهم حتى هو. فيه taille حتى 50 حتى هو. اييه، والالوان اللي فيه؟ فيه غير الكحل. غير هو الكحل. اللي بقى فيه. مرحبا، غادي ندوزو اختي لهاد les vestes. هاد les vestes راه كاينين قصيورات. كاينين les vestes طوال. هاد les vestes كيبقاو ب 80 درهم. 80 درهم. كاملين. والقياسات هما يا كل وحده يمكن ال taille ديالها. ال taille ديالها. يعني هما اللي تسكريني وتقول لكم هي ال taille اللي كاينه. شوفوا لي هذه، كاين هاد la noire غادي بانت ليا كبيرة البنات. هذه كتلبسوها حتى مع الكسيوات مع كسيوات مع هكا les jupes les مع جين اللي بغيتو. السراول، مع كتلبسها sport classe. هادي شوية طويله. والثمن غير 80 درهم. 80 درهم. غنشوفوا الكسيوات اختي ديال فرنسا، هادو زوينين بانوا لي عندك. هادو. هادي بقيت ما خلا ماشي مشكل. شوفوا لي هاد الكسيوه هادي، بالنسبة لهادو ال taille راه standard. هادو كيبقاو ب 150. 150 درهم، كتلبس من السمول حتى ال double XL لان الثوب ديالها كيتيرا. هادو ديال فرنسا. اييه، فيها هذيك وفيها الكحل. فيها الكحل وبقى فيها وفيها الموف، ثلاثة اللوينات اللي كاينين. غادي ندوزو لهاد هذا. هادو كيبقاو ب 100 درهم. 100 درهم، عندك فيه لون واحد ياك؟ هذا هو اللي بقى. هو اللي بقى. اللي كتبت لي شي حاجة غادي ياخذها. كاين هذا الكابيشون حتى هو، شحال داير اختي هذا الكابيشون؟ هذا تا هو 100 درهم. 100 درهم. هذا تا هو 100 درهم. المهم جيو اكتشفوا عندها بزاف د الموديلات ودايره اثمنه جد مناسبه، و la livraison دائما كاينه في كازا وكاينه خارج كازا. غنشوف اختي هنايا les jupes، عشاق الصايه. هادو تا هما تيبقاو ب 180 درهم. تيبقاو ب 80 درهم. كاينه هاد la jupe، كاينه هادي ديال الجين، الناس اللي عشاق الصايه قصيره. كاينه هادي. كاينه هادي. هادو راه كلهم importés. Importés. من برا كاين هاد الشكل. وكاينه هاد الشكل هذا، الناس ديال اللي كيبغوا la jupe classe راه عندها الموديلات. كاين هاد الشكل. وكاينه هادي حتى هي زوينة. اختي شو وريني هذيك اللي عندك، داك ال manteau اللي هي هو داك اللي موراك. هذا كيبقى ب 100 درهم حتى هو هذا ال manteau. ال manteau بوحدو البنات ب 100 درهم. 100 درهم. كيجي طويل شوية فيه الركبة، style sport. وبالنسبة la chemise ديالو، la chemise بوحدها، حيديها باش ما يسحبوش ensemble هكاك. القميجه بوحدها شنو قيست اللي فيها؟ خلي القميجه في ال cintre. La chemise كاين باقي فيها، بقات فيها ال M وال L. خليها لهم في ال cintre باش يشوفوا الموديل ديال القميجه. بزاف الناس كيبغيو la chemise بيضاء على حسب الادارة. ال qualité ديالها غزاله. لا باينة باينة تبارك الله عليك. الثمن ديالها اختي القميجه؟ هذه كتبقى ب 60 درهم. 60 درهم القميجه البنات في البيض. اللي ما كاينش في الثمن. والقياسات منين تالين؟ هذه بقات فيها ال M وال L. ال médium وال large، ولكن هذه راه كبيرة البنات، راه كتلبس XL، راه واسعة. شوفوا لي هذه راها واسعة. جيو اكتشفوا المحل. راه فيه ما يتشاف. شوفوا هذوك les donnés. هادو ديال تركيا. هادو les donnés البنات ديال تركيا، كتلبسيهم مع تحت من la veste، كتلبسيهم مع كاين فيهم اللوينات. ها انتم شوفوا. كاين البيض. ال gris. وكاين ال gris. وكاين هاد ال noir. ال noir. ال noir. وكاين فيها حتى ال saumon، ال saumon. البنات تعاونوا مع الشباب، تعاونوا مع الشباب، يلاه بادي اختي، تعاونوا معاه وجيو تقداو وشجعوهم باش تبارك الله عليهم، راه هادو هما اللي نعولوا عليهم هنا اللي جايين. تعاونوا مع الشباب. كاين هاد الشكل عاوتاني ثاني. هاد ال rose زوين هذا البنات، شوفوا هذا الظهر ديالو. هذا ديال تركيا. زوينين هادو البنات، زوين هذا تلبسوه مع les vestes كيجي خطير. شوفوا لي داك البيض اللي فيه السنيسله، البنيات اللي كيبغوا موديلات. هادو كيبقاو تا هو ب 60 درهم. هذا 60 درهم، عنده ديك السنيسله في ال col وكميمات طوال كيجي زوين بزاف. كاين هاد les cardigans البنات، شوف هذا ensemble، هذا هذاك ensemble. داك السروال. كارديغون ديالو. شحال الثمن؟ هذا كيبقى ب 100 درهم. 100 درهم. شوف لي هاد la chemise satinée. شوميز كيبقاو ب 80 درهم. 80 فيهم درهم. les couleurs. فيها هاد la couleur، وكاين حتى هاد الموديل فيه الفريفرات. أيوة. وبالنسبة لل simple فيها هذاك ال bleu roi، كاين الموف، كاين الصفر، كاين هاد ال jaune، وكاين هاد البوردو البنات. وغندوزو لهاد الموديل هذا اللي فيه هاد الفريفرات هنا قدام، فيه لون واحد. فيه لون واحد. فيه غير وكاينه ال rose. هادي imprimée، هادي راه واعرة ديال البنات، هادي كتلبسها مع اي لون في السروال غتجيك. هذيك هي اللي بقات. شحال الثمن؟ هادو كيبقاو ب 80 درهم. 80 درهم. وكاين هاد الكاو حتى هما. حتى هما 80 درهم. 80 درهم. كاين هاد اللون وكاين هاد الغوج هذا هنا كيعطيكم orange وهو بالحمر. حمر وزرق. جوج الالوان، حمر بالزرق، والثمن 80 درهم. 80 درهم. وغادي ندوزو les pantalons. بلاتي اختي نشوفوا les ensembles، شوفوا لي هاد les ensembles البنات. هادو ديال تركيا. هادو ديال تركيا deux pièces، شحال دايرين؟ هذا كيبقى ب 150 درهم. 150 درهم deux pièces البنات، deux pièces 150 درهم، راه تبارك الله. بالنسبة لهاد la robe هادي، هاد la robe كتبقى ب 150 درهم. la robe 150 درهم، taille standard كتلبس حتى 46. وكاينه هاد l'ensemble حتى هي deux pièces. هذا 3 pièces. 3. كاين السروال ديال الصوفه البنات، كاين ال donné لتحت وكاين الفوق. اييه هذا الكم ديالو شوفوا كيجي over من هنا، وهذا كيجي هنايا، ها انتم شفتوا كيجي بال donné وكيجي moulante، والسروال ديالو كيجي moulante. شوف شحال الثمن؟ كيبقى ب 150 درهم. 150 درهم. وبالنسبة لهنا غتجيو تقلبوا البنات هنا اي حاجة هزيتوها غتاخذوها ب 50 درهم. كاين هاد التيشيرت هذا، زيدوا وريهم. كاين هاد التيشيرت. كاين التيشيرتات كلهم ب 50 درهم اللي كاين في هاد العلاقة هادي. كاينين هاد les chemises. وكاين هاد الشوميز حتى هي في الفيغ. كاينين هذا 50. وكاين هذا 50 درهم، وكاين هذا حتى هو بال col 50 درهم. كاين هاد الكارديغون حتى هو 50 درهم. كاين هاد التريكو حتى هو 50 درهم. وكاين هذاك ال t-shirt ال gris. هاد التيشيرت حتى هو 50 درهم. حتى هذا 50 درهم. يعني هاد العلاقة البنات جيو كلها 50 درهم. دابا اختي غادي حتى السبيولات 50 درهم. كاين حتى les pantalons وريهم لينا. وكاين هاد الكسيوه هادي مخبيه ليا هنايا، هي الناس اللي كيلبسوا كسيوات قصار. شحال دايرة هاد الكسيوه؟ هادي كتبقى ب 80 درهم. 80 درهم. شوفوا لي هاد ال pantalon large. هادو راه le lin. عرفتوا حتى هو 50 درهم، والطايات standard. دابا اختي غتوريني الجينات. المهم البنات غادي لكم فيديو قصير باش تجيو عند اختي مريم، شجعوها وتقداو عندها، وان شاء الله دائما غتبقى تجيب لكم الجديد. تواصلوا معها في الرقم اللي غنحط لكم في la vidéo، واللي عجباتكم غادي تعاود تصور لكم حتى تعزلوا القياس وتعزلوا الموديل اللي بغيتو، وديك الساعة على بركة الله، الله يسخر الجميع. بالنسبة للجينات اختي شحال دايرة اليوم؟ 80 درهم. 80 درهم الجينات، القياسات منين تالين؟ كاينين حتى ل 44. من 38 البنات الجين حتى ل 44. 36. من 36. وعندها ال droit وكاين slim. C'est bon، كاين ال droit وكاين slim. فيهم شكيلات بزاف. وفيهم شكيلات مختلفين، يعني تقدروا تجيو هنا ان شاء الله تقلبوا على خاطركم، ولا عيطوا عليها قولوا لها ال taille اللي بغيتو تصور لكم الموديل. ملي تلقاو داكشي اللي بغيتو خذوه. مرحبا. شوفوا لي الموديلات عندها زوين. وغندوزو لهذا الصف هذا. كاينين هاد السريولات حتى هما 80 درهم. هذا 80 درهم البنات، هذا كيجي taille haute وكتجي فيه الفتحة في رجليه. ها هي شوفوا البنات الفتحة في رجلين كيجي زوين. اللي قياسات منين تالي؟ حتى ل 44. قياسات حتى ل 44. من 36 حتى ل 44. والثمن غير 80 درهم. شوفي لي هاد البيض هذا اختي، شوفوا لي هاد ال blanc حتى هو، هذا كيجي slim وكيجي taille haute. كاين هذا style le lin حتى هو في البيج 80 درهم. باقيين حنا غير في 80 درهم البنات. السريولات كلهم درت لهم. كلهم 80 درهم. غير جيو اكتشفوا المحل غتلقاو تبارك الله ما تديو. شوفوا لي هذا حتى هو، وكاين هذا ال bleu marine خليه في بلاصتو ماشي مشكل. وغادي ندوزو لهاد les collants اختي اللي قلتي لينا grande taille. شوفي لي هاد ال déchiré هذا شحال؟ هذا تا هو 80 درهم. هذا اختي ال déchiré اللي الناس المسطين اللي كيبغيو داكشي مقطع. شوفوا لي ها انتم البنيات تبارك الله، ها انتم. هادو ديال حتى هو برا. 80 درهم. 80 درهم. ولكن كاينين مفاجاه، les jeans اختي عرفتي تالين تبارك الله. اللي من ال medium. من ال medium حتى ل 50. حتى 56 قالت لي البنت، حتى 56 كبير هذاك، حتى 56 البنات. اللي بغات الجينز في ال noir simple، عشاق الجينز يجوا ياخذوا هذا original، والثمن 80 درهم. 80 درهم البنات، فيه القياسات كاملين، وها la marque ديالته باش تعرفوا شي حاجة اللي original original، ماشي local ماشي والو. والقياسات حتى ل 56. اللي عجبتها شي حاجة غتسكرينيها. بالنسبة للرويحه البنات راه عندها رويحه حتى هما، ها انتم. روايح راه 30 درهم. روايح 30 درهم. وهادو راه une marque زوينه، يعني كديرها ما كتحيدش. مرحبا. بالتجربة ماشي. المهم جيو تقداو عندها. ها هي اختي البنت هي هذه لاله مريم. مرحبا بكم. مرحبا بكم عندها، عندها الصيكان. المهم شحال ما 80 درهم. 80 درهم. شحال ما شجعتوها غتجيب لكم الجديد، غير شجعوها. كاينين السميطات. وكاين السماطي تبارك الله ديال الكسيوات، ها هما السماطي شحال داير لهم؟ السماطي 40 درهم. السماطي اختي داير لهم 40 درهم. كاينين وكاع اللونات الالوان فيهم. كاين le vert، كاين ال orange، كاين ال bleu roi، كاين الترابي، اي لون بغيتي. كاين اللي كيجيو مع السراويل بحال هكا. بغيتي الرقيق ديال السروال كاين، بغيتي ديال الكساوي كاينين. qualité زوينة انت. و qualité لا لا باينة السلعة كاع ما تهضري معايا، انا السلعة كتبان ليا صافي نقول لك اشنو كاين. المهم كنتمنى تكون عجبتكم هاد la vidéo ان شاء الله. اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتواصل مع اختي مريم. المحل كنأكد عليكم كيتواجد في الولفه الحاج فاتح حدا مخبزه بلادي اللي هي en face مع الجامع ديال الحاج فاتح. مخبزه بلادي en face مع كاينه واحد القيصريه اللي سميتها الحاج فاتح، ياك قيصرية الحاج فاتح. غتدخلوا ال premier، طلعوا ال premier étage وتدوروا على اليسار، سولوا على مريم غادي تلقاو هاد السيدة هادي. ومرحبا بكم، تهلاو في راسكم البنات. شكرا لك اختي، الله يحفظك الدنيا هانيه والله يسخر لكم واعانكم الله. والسلام عليكم.